السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين. أنا حبيت أسمعكم شوية كلمات كان يستخدم زمان في الأرياف بين الست الفلاحة وطيورها وحيواناتها اللي كانت بتربيها في بيوتها. طبعا كان في ناس بتربي فوق السطوح وناس بتربي في الحشام في البيوت، وش المازح وش البهايم وش الطيور عش يعني، وكان في ناس بتربي الأرانب، وكانت الدنيا ماشية أحسن من كده، أحسن من اليومين دول. المهم لما كانت الست تنام على الطيور بتاعتها عشان تأكلهم، كانوا يقولوا كل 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 تعال كل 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 كل. أول ما تقول لهم كده هم يسمعوا الكلمتين دول يجوا ترمي لهم الدشيشة أو الأكل العيش المبلول اللي ترمي لهم ياكلوا. لما ياكلوا يشبع تقول لهم خلاص هش هش. الكتاكيت تندى عليه كت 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 كت. يجي الكتاكيت برضه الصغيرة تاكل وتاخد حظها من الأكل وتمشي. المازة كانت تدعي الولد سات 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 سات، يعني تعالي كلي. بعد ما تاكل وتشبع تقول لها سك سك، يعني خلاص امشي. الحمار طبعا عزكم الله يقولوا شي يمشي، وحا يمشي، وش يقف. سبحان الله. الجاموسة برضه يقول لها هو تمشي، دو تقف. معرفش يعني كانوا بيفهموها ازاي. الكلاب برضه كانت بتندى على الكلب مثلا الحراسة بتاع عندهم في البيت، تندى عليه لما تعوز تاكل تعال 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 تعال، يجي ياكل، وبعد ما يخلص اكل يقول خلاص جر جر امشي. يعني القطة برضه كانت تندى على القطة تقول لها بسيبس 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 بسيبس. تيجي القطة تاكل الأكل اللي تقدموا له، وبعد ما تخلص تقول لها بيه خلاص بس امشي. دول اللي أنا فاكرهم من اللغة اللي كانت بيقولوها الستات في الأرياف زمان لطيورهم ومواشيهم وحيواناتهم. فاللي فاكر حاجة تانية أو في حاجة أنا مقلتهاش فاكرها يقول لي عليها في التعليقات، أو ممكن نغير الفيديو ونزودها. وأتمنى تكونوا استمتعتم. والكلام ده ما يعرفوه القدام بقى المواليد الخمسينات والأربعينات، إنما اللي بعد كده تقريبا ما سمعوش الكلام ده. دمتم بخير وسعادة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.